Salam alaikum. Aujourd'hui, on va expliquer le cours de prorata. On va voir la définition et comment on va le calculer et pourquoi on le calcule déjà. Donc, la déduction est partielle si l'achat est réalisé pour des activités soumises à la TVA. Le prorata de déduction est un pourcentage applicable à la TVA récupérable au cours d'une année civile. Elle est déterminée sur la base des données de l'année précédente. البروغاتا تنحسبوها على الشركة اللي تدير دي اكتيفيتي مخلطة، كدير اكتيفيتي خاضعة للضريبة خاضعة للتيفيا ووحدة أخرى ما خاضعاش للتيفيا. في هاد الحالة تنحسبو البروغاتا. البروغاتا أيضا هي واحد البورسونتاج اللي كنطبقوه على واحد لا تيفيا ريكوبيري، يعني باش نقدر نعرف شحال غنريكوبيري من هاد لا تيفيا. مثلا درت واحد لا شارج وبغيت نعرف لا تيفيا واش غادي نرجعها كامله اولا غادي نرجع سولمون واحد الجزء منها، غادي نحسب البروغاتا. دونك هادشي علاش تنحسبوا البروغاتا. اذا كيفاش تنحسب البروغاتا؟ باش نحسب البروغاتا تنطبق هاد لا فورمول هادي اللي هي chiffre d'affaires taxable TTC plus chiffre d'affaires exonéré avec droit de déduction TTC plus chiffre d'affaires suspensif divisé par numération plus chiffre d'affaires exonéré sans droit de déduction plus chiffre d'affaires hors champ de la TVA. Maintenant, on va passer à un exercice pour mieux comprendre. Donc, le chiffre d'affaires de l'entreprise YM au titre de l'exercice 2014 se présente comme suit. Maintenant, vente soumise à la TVA, vente exonérée avec droit à déduction, vente en suspension de taxes, vente exonérée sans droit à déduction, vente hors champ de la TVA. On a hors taxe et TTC. Vente soumise à la TVA, غادي ناخدو TTC. Donc, les ventes اللي خاضعين للتيفيا، les ventes اللي خاضعين للضريبة bien sûr غادي ناخدوهم TTC. ولي فونت اللي ما خاضعينش للتيفيا غادي ناخدوهم بأور تاكس. دونك اول حاجه عندنا فونت سوميز على تيفيا، يعني دي فونت اللي هما خاضعين للضريبه. عندنا 9600 غادي ناخدوهم بالتي تي سي. عندنا شيفر دافير غادي نشوفوا بعدا لا فورمي شنو عندنا فيها. عندنا شيفر دافير تاكسابل تي تي سي، دي فونت اللي هما خاضعين للضريبه. فونت سوميز على تيفيا ناخدو 9600 plus عندنا chiffre d'affaires exonéré avec droit de déduction TTC. فينا هي هنايا vente exonérée avec droit à déduction TTC غادي ناخدو 7200. عندنا chiffre d'affaires suspensif, vente en suspension de taxes غادي ناخدو 2400 divisé par la numération. La numération كيفاش كنجبدوها؟ تنجمعو هادشي كامل وتنلقاو لا نيميراسيون، تنجمعو هادي مع هادي مع هادي تنلقاو لا نيميراسيون. دونك غادي نحسبوها.
19 200 plus chiffre d'affaires exonéré sans droit de déduction. Vente exonérée sans droit à déduction. Sans droit à déduction يعني ما خدعاش للضريبة، يعني معفية من الضريبة بدون حق الخصم. دونك غناخدوها اور تاكس. عندنا 9000. Vente hors champ de la TVA. La formule حتى هي عندنا فيها chiffre d'affaires hors champ de la TVA. 7200. دونك غادي نجمع هادشي كامل، ديجا جمعت هادشي كامل اللي فوق، خرج ليا 19200 ديفيزي بار، غادي نجمع هادشي اللي تحت عاوتاني est égal à 35400. ملي تنحسبو تنلقاو هاد لا فالور هادي ديريكتومون تنضربوها في 100 باش تخرج لينا البورسونتاج، حيت كيف ما قلنا البروغاتا سي ان بورسونتاج. دونك غتخرج لينا 54,23%. Maintenant, on va passer à la deuxième exercice. Donc, le chiffre d'affaires 2017 d'une entreprise partiellement assujettie se présente comme suit. Le taux de la TVA هو 20%. علاش هنا يعطيونا 20%؟ يعني عطاونا لوطو ديال لا TVA وهنا ما عطيش لينا، حيت هنايا عطينا بي تي سي وعطينا بأور تاكس. باغ كونطخ هنايا عطينا غير لي فونت سوميز à la TVA بأور تاكس وعطينا لينا حتى بي تي سي، ما تبقى كامل عطينا غير بأور تاكس. دونك هادي وهادي بجوجهم غادي خصنا نحولوهم للتي تي سي بيان سور، حيت ما غاديش ناخذوهم بأور تاكس حيت هما خاضعين للضريبه، يعني ما يمكنش لينا ناخذوهم بأور تاكس. داكشي علاش غادي نحسبوهم تي تي سي، وغادي نشوفوا كيفاش الطريقه اللي غادي نرجعون بها للتي تي سي. دونك عندنا فونت سوميز على TVA اللي هي شيفر دافير تاكسابل تي تي سي، عندنا 2,400,000 plus chiffre d'affaires exonéré avec droit de déduction TTC اللي هما هادو vente exonérée avec droit de déduction TTC. bien sûr ما غاديش ناخدو 6000 وغادي نحطوها ديريكتومون، وانما غادي نرجعوها للتي تي سي. كيفاش؟ بهاد الطريقه هذه تنحلو لي بارونتيز، تنديرو 6000 بلس 6000 وحده اخرى كنضربوها في هاد لوطو اللي عاطينا هنايا ديال التيفيا بلس chiffre d'affaires suspensif اللي هما vente faite en suspension de taxe عطينا فيها 500,000. دونك غادي نرجعها حتى هي تي تي سي 500,000 plus 500,000 fois 20% divisé par la numération. هي عندنا في الفورمول la numération، جمعنا هادشي كامل وخرجت لينا هادي
بلس 200,000 بلس 900,000. علاش حطينا 200,000 و 900,000؟ بيان سور حيت ما عندناش ما خاضعينش للضريبه، داكشي علاش خليناهم اور تاكس ديريكت، يعني هادو ما غاديش نحولوهم للتي تي سي حيت هما ديجا ما خاضعينش للضريبه. دونك كنجمعوا هادشي كامل كنحطوه هنايا، وتنجمعوا هاد لي فالور عاوتاني كنحطوهم هنايا، تنديروا الكالكول وكتخرج لينا 64.17%. وحنا كنلقاو البروغاتا.